به تويضقتي في الشاص وارم العقل، والشاص عز الطلب يصبر ولو تكرفه. مصممه ضمنه يطول خطوط طوى، وازن بلوفه عن التسخين والتفتفه. شكل الذي صممه عرف نظام العيال، الخط قدام واللي في الطريق اشطفه. مورده للسعودية بعد الرياض، صدر على دار ابو سلمان ما طاوفه. خصص لفج الدروب اللي كستها الرمل، ومواصفات البريمي والشمال. الليل جا والشعر ما هو بروح، وتعال من بير بار تجهني وفد ومضيفه. قاد لي قريب السنة جنبت شعري لحال، جونا شواعر جدد ما عندهم سالفة. شوفهم على كل منبر كل ليلة يلل، وانا اعتبرها ضعفة نفسه ومنقفه. واللي يقولون فايز مختفي ما يسأل، في البر ساير بذودي والبلد عايفه. شاعر وعندي ثقة وش لي بكثر الجدال، ما احب الاعلام والتطبيل والدفدفه. اكره شيوخ المهايط جعلهم للزوال، لو تتبع علومهم تلقى بها لفلفه. وجه الردي ما نعززه على كل حال، حتى ولو نعرفه نقول ما نعرفه. احيانا عصب من علوم الرخوم والهزل، على المجتمع وعقول متخلفة. به تويضقتي في الشاص وارم العقل، والشاص عز الطلب يصبر ولو تكرفه. مصممه ضمنه يطول خطوط طوى، وازن بلوفه عن التسخين والتفتفه. شكل الذي صممه عرف نظام العيال، الخط قدام واللي في الطريق اشطفه. مورده للسعودية بعد الرياض، صدر على دار ابو سلمان ما طاوفه. خصص لفج الدروب اللي كستها الرمل، ومواصفات البريمي والشمال والفه. ما يصلح الا تحطه تحت سقف الظلال، لا من قضى اللازمة في البايكه وقفه. بتجه به لشيخ ما يبي له سؤال، كفه تحوش الكرم والضيف ما كلفه. بعض المواقف تبين لقرم الرجال، وتبين اللي علومه في الساعة منصفة، وتبين اللي علومه في الساعة منصفة. اللي ما هو مثل بن حمري شل الثقال، يحط بشته لكف القهوة من شفه. لا قلت هذا علي القرم ذرب الفعال، ابو محمد كفو مرحوم من خلفه. من كثر ما دق صدره فاللزوم العضال، ازرار ثوبه بالخبطه ظنتي نتفه. اسمع بطيبه وجوده من قديم الليال، مزبان من شان حاله والزمن مصلفه. انا اشهد انه فخر والحق لازم يقال، وانته يا راعي الحكي تبطي تقف مقفه. شاعر يمثل وطن شعره يهز الجبال، حكيم في المعرفة والوعد ما يخلفه. من صلب قحطان الخصم ما ترحمه، من صلب قحطان الخصم ما ترحمه، من صلب قحطان ذا تاريخهم ما يزال، الخصم ما ترحمه عن هقوته تخلفه. وانا من اللي لهم في العز مبدا وفال، سفيان ربعي تهين الخصم والضاعفه. من قوم بن يوسف الحجاج سهم القتال، الخصم تكفيه نظره منهم وتخوفه. قحطان ويا ثقيف المدح فيهم حلال، تبقى رموز البلد وسياده متحالفه. قبايل المال.